السلعة تبارك الله، ما سمينه ما والو، تبارك الله. لا، السلعة مشمشه. هادشي اللي كاين. تبارك لا، تبارك الله، شده شده، خلي هذاك تماك، تبارك الله. غادي يدفوع الساعه، صافي. السلعة تعطيك الدراهم، كلشي، هادشي اللي كاين. درار، تبارك الله، والله يسخر لكم في هذا الخير ولا تواصل معكم. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله الخيرات، تبارك الله. السلام عليكم الاخوان والاخوات داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم الاخوان، تبارك الله، في هذا الفيديو جديد، تبارك الله، من ضيعه ديال السي عبد الغني وديال السي صالح. تاريخ ديال هذا الفيديو 2024، تبارك الله، شهر 12، تبارك الله، اليوم فيه 17، اليوم الثلاث. مرحبا بكم الاخوان، اجي تشوفوا شي خيرات، تبارك الله، قدمها لنا السي عبد الغني والسي صالح. السي عبد الغني، اعطي شي كلمة للمتتبعين بعدا. السلام عليكم الاخوان داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بك. انا معكم ديما الجديد. ديما الجديد والمليح. النعجه ديال البارح راه دازت. الله يسخر هذيك المولى. 23 حبه، هادشي الاصيلة ان شاء الله عاد تشرج اليوم. الله يسخر السي عبد الغني في هذا الخير. حضرنا اليوم 46 حوليه. 46 خروفه. كاملة معمره. كل سلعه معمره. كاينه اللي عندها معمره من شهر لشهرين. ياك؟ كاينه اللي عندها اكثر من شهرين، كاينه اللي عندها اكثر من شهرين. ياك السي عبد بعد السلعة معمره كاملة. السلعة السلعة كلها سنة معمرة. الحليب كامله، شي حاجة ثاني السوق به. ياك ابا عبد الله، كدير لي غير المليح، تبارك الله، تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله. من ناحية شحال من راس السي عبد الغني في هذا الخير؟ 46 حبه. 46 خروفه ملكيه، تبارك الله، اللهم بارك. تعال معايا. تبارك تسلم. الله الخير، تبارك الله. الورد صافي. ياك ابا عبد الله، تبارك الله. ومن ناحية الدرار، قلتي لي شحال عندها من شهر؟ الدرار كاينه من شهرين، من شهر حتى شهرين. من شهر حتى شهرين. تبارك. هادشي اللي كاين. خير، تبارك الله، خير، اللهم بارك، تبارك الله. هذه راه داير، راه كاين اللي عندها 3 شهور، 3 شهور اللي عندها. حتى 3 شهور، تبارك الله، تبارك. كديرها دفع. جر راسي صار، شوف هذه اللي دفعت عندك، تبارك الله. ها دفع فيه. جر جر، تبارك الله، هذه تبارك الله الدفوع هذه اللي كاين، تبارك الله، جر يا قاعد قاعد. تبارك الورد صافي. الله، الورد، تبارك. تدفع. سلعة تبارك الله مزوقة باب غني. قرب قرب عاد. 3 دراهم. دافع سي صح. ماشي راه الدفوع ماشي. السلعة اللهم بارك. السلعة السوق ب 46 حبه. من ناحية العيب الحبوب ما كاينش هذاك الشيء. عيب عندنا وحده اللي قرطيطه. وحده اللي تابعه قصير. التابع ديالها قصير. تجري جري. هذا تبارك الله. لا لا، حوليه تبارك الله، ملكية تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله. فاش جيت السي عبد الغني، السلعة تبارك الله ما طابعه ما لاحقة ما والو. هذه كتشوف بالحمار هذه. ياك السي عبد الغني، جاش من سولة لا كتقولوا لها انتوما دابا؟ هذه السولاله هذه كنقول لها حنا الشقره هذه. كتقولوا لها الشقره، تبارك الله، اللهم أصيلية بارك. d'origine. ولكن تبارك الله راه ملكية، تبارك الله. كتشوف بالحمار وتمشي بالحمار هذه. ياك السي عبد الغني؟ أييه. تبارك الله. زيد زيد زيد. تبارك الله، سلعه تبارك الله، سلعه تقاده وحده، سلعه ما مخلطه ما والو. ماشي خير. تبارك. السلعة عينكم هذا. تبارك الله، اللهم بارك. زيد زيد. تبارك خير. وكامل مليحة مزرده. لا، كل سلعه garantie ديال الدراهم، تبارك الله، الشيء اللي كاين. ولا بغى شي حبيبه السي عبد الغني؟ اللي بغى شي واحد مرحبا، المليح كاين المليح، هادشي اللي كاين. المليح، تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله. الوسط في الوسط. دخل زيد معايا. هادي تبارك الله راه دفعت حتى هي. زيد زيد زيد. القرقاع صافي، ياك شد شد هي في هذا الوردات هما الصغار. مواصفات، تبارك، هادو هما الصغار، تبارك الله، اللهم بارك، اللهم بارك، تبارك الله، تبارك. حبه حبه. خليها تدوز بالوحدة بالوحده، تبارك الله. من ناحية التفريد السي عبد الغني، مناش كيبدا في هذا الخير؟ شنو هو الناس اللي كيبغيو التفريد؟ تبدا من 20 حتى 30. من 20 راس ل 30. من ناحية 10 ما كاينش هذاك الشيء. اللي بغى 10 نقادو معاه، ماشي مشكل. ياك. اللي بغى شي حاجة مرحبا. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. اللي بغى شي حاجة راه يتواصلوا معاك، نحطوا النميره ديالك. هي 46 راس، سلعه وحده. سلعه وحده، تبارك الله، تبارك. المرقيه السلعة السي عبد الغني مين تبارك الله؟ مرقد البروج. البروج. هي. السلعة ديال البروج، تبارك الله. جر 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 جر، الاخوان يشوفوا هذا الخير، جر، تبارك الله، اللهم بارك، تبارك. ها السلعة. السلعة ما نعاودوا فيها هضره، شي حاجة ملكية هادشي، تبارك الله، عندك. عينك مهمة. ما نعاودوا هضره. مزوقه كاملة. لا، السلعة ما نعاودوا فيها هضره، تبارك. كاينه مليحة. سلعه مليحه، سلعه مزوقه، شي حاجة اللي كت السلعة ما نعاودوا فيها هضره، سلعه هضره على راسها. السلعة هضره على لا، السلعة هضره على راسها، الشيء اللي كاين. والله يجيب لها شي دار كبيرة السي عبد الغني، الله يجيب لها شي دار كبيرة. نهضروا في المليح. المليح، تهضر على الدرار. الدرار دفوعه. هذه راه بدات ترخي. داير خيط السي صالح. راه ماشي. هذا الشيء اللي كاين. سلسلة كي دايرة، ازواق ومنظر وكل شيء. كاع. اللهم بارك، تبارك الله. تسرعي، تسرعي بحال والله ما نطلبوا حتى حاجه. هادشي اللي كاين، راه كلشي باين، تبارك الله. تبارك. شي ديكور كي داير. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك. سلعه تبارك الله مقاده، تبارك الله، سلعه سابغاني مقاده، ما فيها لا صغير لا كبيره، فاش عجبتني. لا كبيره، السلعة خوت، سلعه ناضيه، هادشي اللي هادشي اللي كاين. ولا تواصل معك شي حبيب، دير معاه شي ثمن مناسب. الصغيرة هي اللي قدامك تشوفها. لا تبارك الله، لا تبارك الله، ما نعاودوا هضره. هذه السلعه، هذه. الدفوع. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله. كاملة السلعه، الورد زواقه. سلعه وحده. سي عبد الغني، ما نطولوش على الاخوان، شي كلمة اخيرة للاخوان اللي كيتبعوك. كنشكرهم داخل الوطن وخارج الوطن، ورحنا ديما معاهم المليح والجديد، هادشي. ديما المليح والجديد، هادشي اللي كاين. من ناحية ال transport عندك ياك السي عبد الغني، باش تعرفوا الاخوان. ال transport اللي بغى شي حاجة راه نوصلوها ليه ولا يجي ليه. يصيفط العربون، يصيفط السي عبد الغني l'avance ويوصل لهم في مكان. ليش دايرين؟ تبارك الله. لا لا لا، ما نعاودوا هضره. دافعه. لا دافعه. دايرة. تبارك الله. دافعه، راه ماشي راه تيلقى. هذاك الشيء اللي كاين، تبارك الله. والسلعه السي عبد الغني فاش عجبتني هي السلعه، تبارك الله، ما سمينه ما والو، تبارك الله. لا، السلعة مشمشه. هادشي اللي كاين، تبارك. لا تبارك الله، شده شده، خلي هذاك تماك، تبارك الله. هذه الدفوع السي عبد الغني. صافي. السلعة تعطيك الدراهم، كلشي، هادشي اللي كاين. درار، تبارك الله. والله يسخر لكم في هذا الخير، ولا تواصل معكم شي حبيب، ديروا شي معاه شي ثمن يكون اللي مناسب ان شاء الله. والمليح كاين. هادشي اللي كاين. والثمن كاين، هادشي اللي كاين، راه كل حاجة وبحقها. الله يرحم الوالدين. اللي عطا الله. والله يسخر في هذا الخير، تبارك الله عليك السي عبد الغني. شي حواله كانوا فيها كي دايرين. كانوا مطلوقين معاها. مطلوقين، بس الحواله كانوا مطلوقين. تبارك الله. الله. تبارك الله. النميره ديالك السي عبد الغني راه هي اللي غتبقى على الشاشة باش يعرفوا الاخوان. صافي، مرحبا الدريات. الله يسخر في هذا الخير.